اللهم صل على محمد محمد. اللهم صل على محمد وعجل فرجهم ولا ناداهم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله، وعلى أهل بيتك المظلومين، لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين. الصلاة والسلام عليك سيدي يا أبا عبد الله، يا باب الرحمة ونجاة الأمة، ما خاب من تمسك بكم، أمنا من لجأ إليكم، يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. أين الأولى كان إشراق الزمان بهم، إشراق ناحية الآكام بالزهر، جار الزمان عليهم غير مكترث، وأي حر عليه الدهر لم يجري. وكيف يأمن من مكر الزمان يدا خانت بآل علي خيرة الخير، ثاروا ولولا قضاء الله يمسكهم لم يتركوا لبني سفيان من أثري سل كربلا، كم حوت منهم بدور دجن كأنها فلك للأنجم الزهري. لم أنس حامية الإسلام منفردا يا أبا عبد الله، صفر الأنامل من حام ومنتصري، وواحد الدهر قد نابته نائبة من النوائب، كانت عبرة العبر. الألف أمس حسين برض الغاضرية، حاير وعبراته على خده جري، والبابرة جسم الحزن والقلب لهفان، والتا تعالوا ننصب الماتم بالأحزان، والثاثة والحسين وظل بغير دفان، والجيم جالت فوق صدر الأعوجي، والحا حر الشمس خد حسين تصهار، والخا خلت الخيام من أولاد حيدار، والدال دارت على الخيم جملة العسكر، والذال ذلت نسوة الهادي الشفية،
راح حسين دمع على الأرض سال، والزازبر عباس على العدوان من صار، والسين سلبة ونسوة الهادي والأطفال، والشين شال الروس فوق السمهرية. والصاد صدر حسين داست فوقه الخيل، والضاد ضربة ونسوة الهادي والعليل، والطاحت على الثرى ذيك البهاليل، والضاض ما على الأرض بالغاضري. إنا لله وإنا إليه راجعون، والعاقبة للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. الأدعية عادة تكون مثمرة إذا دشنت ومزجت ووصفت بالعمل، فإن الداعي بلا عمل كالرامي بلا وتر. الذي يقول رب ارزقني وهو جالس في بيته في زوايا من زواياه دون أن يعمل، كيف يرزقه الله عز وجل؟ كذلك من يقول ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، هذا دعاء نتيجته عظيمة، أن ترزق زوجة صالحة وأولادا قررا للعين، قرة عين، وهذه تحتاج لها سياسة معينة وتوفيق من الله تبارك وتعالى. إذا لم يكن للعبد توفيق من الله تبارك وتعالى كما يقول أحدهم، نعم، فأكثر ما يزري عليه اجتهاده. عليه أن يطلب التوفيق من الله، وعليه أن يوفر الأجواء للزوجة الصالحة، والزوجة توفر الأجواء للزوج الصالح. إذا كانت الزوجة مطيعة لزوجها وكان الزوج كذلك رفيقا بزوجته، نعم، معتنيا بزوجته، هنا تملأ السعادة ذلك البيت ويعيشان في اطمئنان، طال بهم العمر أم قصر. والسعادة الزوجية لها أثر حتى على قوة الإنسان، حيوية الإنسان، نشاط الإنسان. صحيح ليس هو فقط السبب الأول والأخير اللي يأثرون في جسد الإنسان وقوته وحيويته ونشاطه، نعم، أو عكس ذلك، سوف يؤدي أمر من الأمور إلى ماذا؟ إلى تعب الإنسان، إلى إرهاق الإنسان. لكن السعادة الزوجية أو الشقاوة الزوجية تؤثر سلبا أو إيجابا على حياة الزوج والزوجة. وفي هذا المضمار يذكر أن 3 من الأبناء قال لهم أبوهم وهو على فراش الموت: إن ما تركته لواحد منكم. في ذلك الزمن، زمن بني إسرائيل، نعم، وتوزيع الإرث يختلف،
فقال كل ما أملك لواحد منكم. فلما مات كل واحد قال يعنيني، أنا سأملك ما ورثه أو ما تركه أبي. اختلفوا وراحوا إلى القاضي. القاضي قال أنا ما أفهم في هذه القضية، لكن أكو عائلة يسمونها بنو غنام، ذولا يتصفون بالحكمة، روحوا سألوهم أين هم؟ قال والله في المزارع، هم مزارعين فلاحين. فمضوا إلى أن وصلوا إلى واحد منهم، ألقوا عليه التحية فرد عليهم التحية. رأوه رجلا كبير السن، رجلا عجوزا، رجلا محدودب الظاهر، نعم قد شاب، وإلى آخر من الصفات، جعد وجهه إلى آخره. فقالوا له نحن لدينا قضية نريد أن نطرحها عليك حتى تحلها. قال والله ما علي، أنا أحترم قضيتكم، بس هم بعد أحترم أخويا اللي أكبر مني، اذهبوا إليه. فذهبوا إلى مزرعة أخرى، رأوا رجل لا شوي متوسط العمر، يعني زين ونشط، نعم. فقالوا له احنا عندنا قضية. قال لا، روحوا للأكبر مني. عجيب. فراحوا إلى الأكبر، شافوا شاب رأوه ملؤه الحيوية والنشاط، لا محدودب الظاهر ولا شيء. قالوا له احنا بطلنا الآن عن قضيتنا، انتم شنو قضيتكم؟ ذاك الصغير والكبير؟ قال لا، الأولي هو نعم أخونا الصغير، وهذا الوسط، وأنا الأكبر. شلون الأكبر وهالشكل؟ قال أما أخي الأصغر ذاك فقد ابتلي بزوجة دائما تؤذيه، دائما تؤذيه، ليل نهار تؤذيه. وأما أخويا اللي أكبر مني بدرجة وهو الأوسط فله زوجة مرة تؤذيه ومرة تسعده، وأما أنا الحمد لله عندي زوجة دائما تسعدني، نعم تعينني على الحياة، تستقبلني، تودعني عند الباب، تحفظني في نفسها وفي مالي. لذلك تشوفوني الحمد لله أنا نشط وصاحب حيوية وقوة، نعم، وما أكو بي تعب، وأنا الأكبر من الأبناء من الإخوة. وبعدين طرحوا طبعا قضيتهم، وقال لهم خلاص أنا أقول لكم القضية، أقول لكم حل القضية، لكن أول شيء تروحون تنبشون قبر أبوكم. وراحوا، نعم، 2 منهم كل واحد أخذ المسحات زين، وأراد أن يعجل في حفر القبر. الأصغر منهم وقف بالسيف، قال لا يعمدن أحدكم لحفر قبر والدي. أنا تنازلت خلاص، روحوا، نعم، اخذوا ما تريدون. رجعوا قالوا هذا المخبل هالشكل سوى، نعم، أخونا الصغير. قال إذن المال كله له. تبين بأنه هو أبر بوالده، خاف على جسد والده، وانتم ما يهمكم أثار، يمكن انتم مو أولاده، مرة واحدة مو أولاده. فعليه الشاهد بأن سعادة أو إسعاد الزوجة لزوجها يؤثر إيجابا على نشاطه، وهكذا العكس، إذا كان الزوج يسعد زوجته تبقى أيضا في حيويتها ونشاطها. يعني هي الحياة بالروح، مو الحياة بالجسد فقط. فإذا الروح كانت سعيدة، نعم، الذهن صار سعيد، البال صار مطمئن، بعد يصير الإنسان في سعادة. إذن السعادة الزوجية لها أثرها حتى على جسد الإنسان، بخلاف الشقاوة التي تصدر من البعض والعياذ بالله تجاه الآخر، يعني الزوجة تجاه زوجها أو الزوج تجاه زوجته. وحذرت الأخبار، حذرت الطرفين
من كانت له زوجة، تقول الرواية، تؤذيه لم يقبل الله لها، نعم، صلاة ولا حسنة من أفعالها وإن صامت الدهر كله. تروح تتسمع، تقرأ قرآن، تسوي سفرة أم البنين، نعم، تسوي اللي ما تسوي، تسوي اللي تسوي، تؤذي زوجها، الله ما يقبل. لأن الله يريد من العبد أن يطيعه من حيث هو يريد، لا من حيث يريد العبد. فإذا آذت الزوجة زوجها الله ما يقبلها، زين. والزوج وعلى الزوج، وعلى الزوج مثل ذلك الوزر، يعني الله ما يتقبل لا صلاة منه ولا حسنة من أفعاله وإن صام الدهر، وعلى الزوج مثل ذلك الوزر إن كان لها مؤذيا ظالمة. اجا واحد للإمام الصادق صلوات الله وسلامه عليه وقال له سيدي عندي زوجة، شوف لها حل، يعني أنا حاولت شتى الطرق أريد تصيرها زينة ما صارت زينة، عوجة متأذي منها وتؤذيني كثيرا. قال على كل حال خليها تجي نسمع كلامها، بعد ما نسمع بس كلامك. فعلا راح وجابها، جلست، تو الإمام بيقول لها شلونك انت مع زوجك؟ قالت فعل الله به وفعل، واخذت تسب زوجها يم الإمام الصادق. لا احترام للإمام الصادق ولا احترام لزوجها. فعل الله به وفعل. قال أنا أستقبلك بالحسنة تستقبليني بالسيئة، بهالكلام اللي مطيب. وكررت الكلام. نعم، نصح الإمام ما انتصحت، ما انتصحت. قال الإمام، شوف الأثر سبحان الله لبعض الأعمال، قال له الإمام قم وخذ بيد زوجتك، توكل على الله، ما بينها وبينك إلا 3 أيام. قال له شلون يعني؟ قال له المهم ما بينكم إلا 3 أيام. الراوي يقول أنا قاعد وأسمع وأشوف. اليوم الرابع اجيت وقعدت للإمام أو عند الإمام على العادة، وإذا بذلك الرجل قد أتى. الإمام الصادق يسأله ها ايش سوت زوجتك؟ قال الآن فرغنا من دفنها، ماتت، مع أنها شباب ماتت. قال له الإمام، هذا الراوي يقول للإمام ما الذي بدر منها، يعني شو اللي سوت؟ عندها مرض، عندها كذا. قال لقد كانت معاندة فبتر الله عمرها. يعني الزوجة اللي تعاند زوجها وتؤذي زوجها وتسب زوجها مو بس تموت الوحدة من الأمراض هذه، الأمراض العصرية، لا، أحيانا الله يقصر عمر إنسانة بسبب عنادها وتأذيها أو تأذي زوجها منها. وهكذا العكس، قد يموت الإنسان، إيش أكو بي؟ قال والله ما بي شيء. مو على بالنا احنا بس الأمراض هي اللي تموت، مو الذنوب هي اللي تموت أكثر. نعم. فعليه المرأة عليها أن تكون مؤاتية لزوجها، والزوج هم بعد عليه أن يكون مرافقا لزوجته، يعني يرفق بها ويوسع عليها ويحسن معاشرتها. زين، هذه بالنسبة للأزواج، هذه تكون قرة عين. زين، الذرية، الأولاد، نسأل الله أن يهب جميع المؤمنين ولا سيما من يطلبون الذرية، نسأل الله بحق الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها أن يهبهم قرة عين. تقول الروايات أن الإنسان عليه أن يسأل الله مو أولاد جميلين وشنه مثل ما يقولون يعني حلوين، مو بس حلوين الصورة، لا، يسأل الله أولادا صالحين. رب هب لي ذرية طيبة،
هذا الولد لما يكون ولد صالح، هذا الولد لما يكون وجل خائف من الله، هذا الولد لما يكون متقرب إلى الله وإلى المعصومين، هذا يكون قرة عين. يقول الإمام أمير المؤمنين: أنا ما سألت ربي أولادا نظر الوجوه، نعم، ولا سألت ولدا حسن القامة، إنما سألته أولادا مطيعين لله وجلين منه، فإذا رأيتهم كذلك قرت بذلك عيني. أما أولاد ولد جميل وكذا وطول وعارض ولكن مو مطيع لله، مو وجل من الله، هذا مو قرة عين. الأولاد يجب على الأب أن يعتني بهم، يؤدي وظيفته. يصلح ما يصلح هذا مو شغلك، ترى الصلاح من الله، الهداية من الله، بس أنت خذ بالأسباب. يقول واحد للإمام علي عليه السلام، يقول له: شو أسوي بأولادي؟ قال: أمرهم بما أمرك الله به وانههم عما نهاك الله عنه. بس هو هذا، بعد تمسكهم من رقابهم، سوي وافعل، ما تقدر. نعم، لكن عليك أن تأخذ بسياسة التربية الصالحة. التربية الصالحة وزعوها أهل البيت عليهم السلام إلى 21 سنة. 7 سنوات الأولى تختلف عن ال7 سنوات الثانية، تختلف عن ال7 سنوات الثالثة. باختصار تقول روايتين: رواية تقول لاعب ابنك 7 وأدبه 7، نعم، واصحبه 7، ثم اترك الحبل على الغارب، ما عليك منه، خلاص، بس إرشادات من بعيد، توجيهات من بعيد. هذه ال7 سنوات الأخيرة مهمة، بس مفقودة مع الأسف أحيانا، مو بسبب الأب، سبب الأبناء. قم يا وليدي نروح نتسمع مع بعض، نروح نعزي فلان. لا أنا صغير. شنو صغير؟ أنت عمرك الآن 18 سنة، صغير. ينبغي للأب أن يصحب ماذا؟ ولده، يجعله صديق. أحيانا الأب: بروح وياك يا أبويا، قال: لا خلك بالبيت، لا خذه معك، تشتري شيء علمه شلون يشتري، شلون يبيع، شلون يتعامل مع الناس، شلون اللباقة تصير، شلون كلامك، شلون يتعلم هو إذا ما طلع وياك بس قاعد بالبيت، شلون يتعلم منك؟ اصحبه 7. هذه رواية. الرواية الثانية جميلة هم بعد، تقول: الولد سيد 7 سنوات، زين، وعبد 7 سنوات، ووزير 7 سنوات. أما ال7 الأولى فعلا سيد الولد، إيش ما يقول يا أبويا، أنت إن شاء الله ما يصير خاطرك إلا طيب، مدلل يعني، مدلل، إيش ما يقول. هذا إذا عمره 4 5 6 7 إلى 7 سنوات. بعدين عابد. إيش معنى عابد؟ يعني سوي الطرشة، جيب، يلا جيب من البقالة، روح سوي، صلح، هذا عابد، كأنما عبد. زين، انتهت 14 سنة هذه، يقول: اجعله وزير، يعني مستشار، شاوره. ها يا ولدي، والله اللمبتين هذه خربانة، انت تعرف شلون نصلحها، بس علمه، خليه يعتمد على نفسه باكر، وخليه يحترمك أكثر. والله أبوي يشاورني، أثاري أبوي بعض الأمور ما يعرفها، يعتمد علي، خليه يقول هالكلام، خليه يقول هالكلام. تعال والله بنصلح السيارة، نوديها أي ورشة نوديها، بنصبغ الشيء الفلاني، خلي وياك، نعم، شاوره في المزرعة، في شيء بالبيت، بنفصل ثياب، غيره، دائما شاوره، يعني خليه رجل يعتمد على نفسه. أما كل ما بعض الآباء كل ما يتكلم الولد: اسكت، ما تعرف انت شيء، شو مفهمك انت، شو معرفك بعادات الرجال، هذه يحتاج لها شوارب، يحتاج لها، نعم، كبار يحتاج لها. لا، أهل البيت هكذا. لابد إذن أن يكون أو تكون المعاملة بين الأب والولد على أساس من الاحترام، حتى يكون باكر قرة عين، ويقول: رحم الله فلان، ما شاء الله رب أولاده، سوى رجال،
يعتمد عليه. وأحيانا تقول الرواية للآباء: رحم الله والدا أعان ولده على بره. قالوا له شلون يعين على بره؟ اسمع، قال: يقبل ميسوره ويتجاوز عن معسوره ولا يرهقه ولا يخرق به. لا يطلب من الولد أكثر من طاقته. افرض الولد موظف زين ووراه مستقبل، وكم يستلم يعني شيء بسيط، يزعل الأب: لا تعال جيب لي نص المعاش، جيب لي، أو الأم تعال جيب لي هالكثر، ومسكين الولد. فعليه أن يقبل ميسوره. الابن يطيب خاطر الأب، جيد أنه يطيب خاطر الأب ولو بالقليل، نعم، ويتجاوز عن معسوره وما يرهقه، ما يتعبه كثير. هذا التعامل سوف ينجح الأسرة، ويكون الولد أو الأب ماذا؟ ينظر إلى أولاده قرة عين له، قرة عين. الآية الكريمة ختمت: واجعلنا للمتقين إماما. ايش معنى إمام للمتقين؟ الآن إذا أنا حتى إمام جماعة ما أسوأ، شلون أكون إمام للمتقين؟ إذا أنا مو عدل شلون أصير للمتقين إمام؟ إذن المسألة أعمق من هذا. أنا وأنت علينا أن نقرأ الدعاء بهذه الصيغة. إذا احنا أردنا أن نقنت في الصلاة بهذا الدعاء، أو نقرأها في مكان آخر غير القرآن، ما نعتبرها آية قرآنية، نقول ماذا؟ ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل لنا من المتقين إماما. ما نقول واجعلنا، ما يصير، يعني فاقد الشيء لا يعطي. أنت شلون تصير إمام للمتقين؟ شلون؟ حتى المرجع مو إمام للمتقين. إمامة المتقين فقط لسادة الخلق صلوات الله عليهم أجمعين، هم هؤلاء. قد الواحد يقول شلون يعني حرفت الآية؟ لا، مو تحريف للآية، شوية توجه معي. بعض الأدعية نعم هي آية، أو بعض الكلمات هي آية، بس الإمام من يقولها في دعاء يغير. مثلا في تعقيب صلاة الفجر: أصبحت اللهم معتصما بذمامك المنيع الذي لا يطاول ولا يحاول من شر كل غاشم وطارق، إلى أن يقول: إنا جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. قل لي هذه هي آية قرآنية؟ لا، الآية القرآنية ايش تقول؟ وجعلنا، مو إنا، وجعلنا من بين أيديهم سدا. الإمام غير، مو جاي الإمام يحرف القرآن، لكن يقول الدعاء يستقيم بهذه العبارة، يقول إنا جعلنا. مثال آخر حتى في الأدعية، يعني ليكون احنا نغير ونبدل. لما نجي إلى تعقيب صلاة الظهر وتعقيب صلاة المغرب، تعقيب صلاة المغرب شو نقول؟ نعم، في كلمات معينة تقول غير ما تقوله في تعقيب صلاة الظهر. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والنجاة من النار ومن كل بلية. بينما هناك زين في صلاة الظهر: اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة. إذن هنا تختلف عبارات قالها الإمام هنا، لا تزيدها هناك، مو على كيفك. أكثر من هذا، حينما
يعلم الإمام الصادق عليه السلام أحد أصحابه دعاء للصباح ودعاء للمساء. يقول في الصباح تقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت. هل تقول ويميت ويحيي؟ يقول للإمام لا تقول ويميت ويحيي. نعم، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. بالمغرب شو تقول؟ لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويحيي، نعم، وهو على كل شيء قدير. قال لذاك بيده الخير، قال أدري الله بيده الخير، بس قل كما علمتك. دقيقة الأدعية ترى يا جماعة، لا نغير بها. أحيانا ما يصير إلها الأثر إلا إذا أتينا بالدعاء كما ورد عن المعصومين. إذا نرجع لما الإمام يقول في الدعاء أنتوا يا شيعتنا لا تقولون في الدعاء واجعلنا للمتقين إماما، بل قولوا واجعل لنا من المتقين إماما، فإن إمام المتقين هو أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه. أمير المؤمنين وما أدراك، الذي نعم تعجبت الخلائق من إمامته. شلون إمام للمتقين هذا؟ شلون هذا الذي يقول والله لو أعطيت الأقاليم السبعة بما تحت أفلاكها على أن أعصي الله في نملة أسلبها جلب شعيرة ما فعلت. منه يسوي هالكلام؟ أمير المؤمنين الذي يقول رقعت مذرعتي حتى استحييت من راقعها. أمير المؤمنين اللي عاش المجتمع في زمنه العدالة بأعلى مستوياتها، وكان أكله المتواضع ولبسه المتواضع ومسكنه المتواضع. نعم، هذا اللي يكون إمام قدوة للمتقين جميعا. ولذلك احنا شلون نستعجب ونتعجب من هؤلاء الذين حسدوا أمير المؤمنين. هؤلاء حسدوه، إن يحسدوك على علاك فإنما متسافل الدرجات يحسد من علا، إني لأعذر حاسديك على الذي أولاك ربك ذو الجلال وفضل. شنو الله أعطى علي؟ إحياؤك الموتى ونطقك مخبرا بالغائبات، عذرت فيك لمن غلا، وبردك الشمس المضيئة بعدما أفلت وقد شهدت برجعتها الملا، يا ليت في الأحياء شخصك حاضر. هذا متى قالها الشفهيني عليه الرحمة؟ يقول له وبليلة نحو المدائن سائرا فيها لسلمان بعثت مغسلا، يا ليت في الأحياء شخصك حاضر وحسين مطروح بعرصة كربلاء، عريان يكسوه الصعيد ملابسا أفديه مسلوب اللباس مسربلا، بعد ولصدره تطأ الخيول، وطالما بسريره جبريل كان موكلا. يا أكثر من هذا شنو يا علي؟ ولثغره يعلو القضيب، وطالما شرفا له كان النبي مقبلا. نعم، قرع يزيد ثغر أبي عبد الله. تقول الرواية أكو فرق بين ما فعله ابن زياد وما فعله يزيد بن معاوية. شو اللي سوى ابن زياد؟ جاب الرأس وأخذ يفرق الشفتين، ولكن اللعين يزيد ما الذي صنع؟ أخذ يهشم ثنايا أبي عبد الله ويقرع تلك الثنايا بمخصرته.
كانت بنت من بنات الحسين تتطاول النظر إلى رأس أبيها وإذا ترى تلك العصا صاعدة ونازلة. نادت زينب يا عم انشعب قلبي وصار شطري، هالرجس شوف ايش يعمل براس والعسم، ريحانة الهادي وثمار قلبه وحبيبه، بطشت راسه يا خليق وعظم مصيبة، الفاجر يزيد يفرق يا شفاته بقضيبه، ويترنم مكيف دهيل للدمع يا عم، عز الهواشم من عقوب ذيك الفراسة، بالبر جسمه وبالطشيت يا خلق راسه، شوف يا عم ابن الخنايا يكسر براسه، وحسينا الشامات كلها ما بقت فيها مسلمي، ظلت تجود بروحها زينب حزينة، تنادي عسمتنا ولا للشام جينا، والله يا خويا سفرة القشرة علين، بيني وبينك يا خليصي فرق قلبي، خويا الهضم والضيم من بعدك علانا، بالشام يا ابن ام شبعت ذله ومها، درفع قضيبك يا اللي تكسر اسنام، عن ثغرة خي ذابت قلوب النساوي، ولثغره يعلو القضيب وطالما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. يا الله بالحسين الوجيه وجده وأبيه وأمه وأخيه والتسعة المعصومين بنيه، فرج عنا يا الله. اللهم اشف كل مريض، لا سيما مرضى الحاضرين. اللهم يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا للدنيا والآخرة. آمنا في أوطاننا، لا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم احفظ وأيد حماة الدين، ارحم الماضين منهم يا رب العالمين. الإخوة الحضور الكرام احفظهم فردا فردا، المؤسسون تقبل عملهم، ارحم موتاهم ولأموات الجميع. الفاتحة مع الصلوات. غفر الله لكم ولكم. غفر الله لكم.